السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، الأخوات الكريمات، حياكم الله بتحية طيبة. حصاد اليوم، يعني اليوم اشنو وقع؟ الإخوان الكرام بقوا معايا. باش تستافدوا معنا من اشنو كيوقع اليوم يعني في حضور ديال الناس اللي مرض. دائما كنصحكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. وعليكم السلام. العيد نساوه، العيد عنساوه كما قلت لكم، الرزق جاي باذن الله. الناس اكثريتهم دابا حاليا من 2019 لدابا، سمعوا مزيان، اكثرية الناس عندهم نفس الاعراض ونفس المرض، نفس الاعراض ونفس المرض عند الناس كلهم بحال بحال. ألم ديال الراس، ألم ديال الرقبة، ألم ديال الكتفين، ألم ديال من الحزام لتحت، الدوخة، هادشي كله عارفينه. ما يجيش شي واحد يطلع ويقول لكم انا راني طبيب، هذا فعال انا عرفت هذا. شوف من 2019 لدابا ما يجيش شي واحد يعيق عليكم، كلها الناس تعاني من 2019 لدابا، كلها الناس تعاني من هاد المشاكل هذه. الوسواس ما بقاتش، حتى المتعة في الحياة راه ما بقاش. واصل، بارك الله فيك اخي الكريم. ما بقاش ديك المتعة في الحياة، وهي راه ما كاينش شي تغيير. قادرين انكم تعاودوا démarrer، قادرين نوريكم كيفاش في هذا الفيديو كيفاش تعاود démarrer من جديد. كنتو غاديين بواحد استراتيجية. الحالات اللي كيجيو عندي كنقول لكم اشنو كيوقع، بحال كنهضر معاكم دابا راكم قدامي مراض اللي عندهم هاد المشاكل اللي كتعانيو منها نتوما. فمن 2019 لدابا الحياة تقلبات البنادم. علاش؟ تسكن في البطن. علاش نقول لكم هذا؟ ما كاينش شي واحد يطلع يقولها لكم، ما كاينش، لان هادشي تخدم بفعل شياطين، ما غتصدقوش. حيت كاينين شي حوايج عارفهم انا وعارفينهم بزاف ديال الناس، ولكن العامة ما يمكنش يعرف. حيت الا عرفتك شي حوايج غتقول لي ما يمكنش، انت مخرول في عقلك. لا سيدي، راك مقصود سيدي، راك مقصود، طير ولا تنزل، راك مقصود. حيت ملي كليتو داك الفانيده الاولى والثانية، ولا الاولى والثانية والثالثة، ولا الاولى، من تما بنادم يعاني. وهذيك عمل شيطاني، يعني متى نقولوا عمل شيطاني، فيقوا المغاربة والجزائر، عمل شيطاني اللي عطى الله عطاه، عمل شيطاني مقاد ومصوب، ما فيه حتى شي مشكل، فيه مشكل شيطان دخل لك الجسم ديالك، ما عندكش فين تهرب. ما عندكش فين تهرب، والو، ما عندكش فين تهرب. ما كاينش شي واحد فيكم يقدر يستغنى على التليفون بخطره، يستغنى عليه يتهنى من المشاكل كاملة. ما عينكم المشاكل ديال الدار، ما عينكم المشاكل ديال التليفون ديال عباد الله، ما عينكم المشاكل. ها انتم الفيديوهات ديالي مؤخرا دابا ولاو كيتشافوا 2 المليون، مليون، 8000، 800,000، 400. لا مال هاد الاعلام زعما ما كيشوفش فيا ولا شنو؟ هاد الاعلام يقدر يجي عندي انا، عارفني باش غنرد عليه الجواب. ما يقدروش، كيمشيو غير للتفاهات باش يبزطوا لكم دماغكم فقط. ما يقدروش يجيو عندي انا ويجيبوا لي كاع داكشي اللي كتشوفوا نتوما كامل في السوشيال ميديا، كله اللي كيدور. لا وعلاش تا كيفاش وانت راقي هضر مع هذا اللي فيه لاله عايشه وهما كيتضاربوا صراع بيناتهم، انا تجيبهم تحطهم قدامي نسالي معاهم. في 2 دقائق. كاينه شوف تي في وكاينه الطاف، يهزوا الكاميرات ويجيبوا ليا الناس اللي عندهم تخصص في هذا الميدان وفي اي ميدان اللي انا كنتقنو، يجيو عندي نسالي لكم هاد الحلقات كاملين، نساليهم ليكم. هادشي راه كنديرو من بكري، ماشي يلاه دابا، عاد دابا وليت كنخرجوا للعام. ملي كتشوف انسان كيغوت كيلوح داك الشيء وكيغوت مسكين بوالو، ما كاين لا حتى حاجة، بلا حتى حاجة، ما نقرا عليه ما نقيسو ما ندير ليه حتى حاجة، لا نقيسو نقدر نحط عليه ايدي، ما نقرا عليه ما ندير ليه حتى حاجة، ما نديرش ليه شي حاجة. وتوصل لدرجة ان بنادم ولا في غير الاذى، ما بقاش شي انسان تسلم عليه وتامن. بقيتو كتيقوا في بعضياتكم، بقيتو كتيقوا، العائلات باقيين مجموعين. شكون اللي فرتككم؟ partager الفيديو الله يرحم لك الوالدين. شكون اللي فرتككم؟ شكون اللي شتتكم؟ portable، الاندرويد، تكنولوجيا، شاده الواتساب. الام فرتكات ولادها، اي الام فرتكات ولادها. وتنقولها لكاع الناس، ما كنبدا معاهم حتى كنعطيهم دروس كيتصنتوا لي دروس، ما يعطيهم لك لا ولدك ولا باك امي ولا اختي ولا حتى واحد ما يعطيهم لك. تليفون كتهزي انت بالصدفة تلقائي، لانك انت كتقولي راك كتبغي ولادك، انت كتفرتكي ولادك، كتشدي التليفون وتصنتي ال audio، بنتك كتشكي لك، كتهزي بنتك كتصيفطيها البنت لاختها، البنتك الاخرى، بنتك الاخرى كتسمعها لراجلها. كانت بنتك هانيه وفرحانه، اقسم بالله عز وجل تخربتوا ديوركم. هادشي راه ما يقولوش لكم في الاعلام، ما يقولوش لكم في السوشيال ميديا، كلشي باغي يفرس فيكم، كلشي باغي يجبد الفلوس. وسمعوها مزيان الامهات وتصنتوا ليا مزيان، مادام كتفرجوا فيا كامهات، اقسم بالله تنجبد لكم من كاع الخابيه اللي ما كاين لا coach ولا حتى واحد كينصحكم هاد النصائح. انا في داركم ومرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم في داري. سمعوا ليا مزيان الله يرحم الوالدين. تليفون كتهز الام بالصدفة، سمعها الام، فرتكتي عش ولادك بلا ما تحسي. سمعها الاب، مازال الاباء شوية بعاد من الام. الام كتشدي التليفون وكتوصل لك بنتك، هذيك البنت اللي كتفرجي فيا، هذاك الولد اللي كتفرج فيا، خليو الامهات ديالكم في التقار، ما تبقاوش تعطيهم اسراركم. الامهات كيضروكم بلا ما يحسوا. كتشد الواتساب كتقول لها انت يا بنيتي اختك راه في الازمة مسكينه، كتهز هي هذيك، كتهز ال audio كتوصلو لراجلها ولا كتوصلو لختها اخرى، اختها اخرى كتازم الازمة، كتولي عند كلشي كيولي مخربق، كترونوا في حياتكم. نتوما اللي درتوها لروسكم، كتبداو تقلبوا على الرقاد، تبداو تقلبوا على العشاب وتقلبوا على الارض. راكم نتوما اللي خربتوا ديوركم، وانتوما اللي خربتوا دماغكم، وانتوما اللي خربتوا عائلتكم، وانتوما بيديكم. شوف ما صنعت الايدي ديالكم. احذروا الشياطين، احذروا الشياطين. وفي الاخر تسني واحد طالع يقول لك الا بغيتي ندير لك القبول خذي قلة وخذي كذا، تيبداو يستدرجوكم. ما عينكم لداكش المصيبة اللي عندكم، ما عينكم لروسكم، ما عينكم لديك المصيبة اللي كتفرجوا فيها. يعني الناس مساكن ولاو في واحد الحالة يرثى لها. وهادشي تبنى ب 2019، تخطيط تبنى في 2019 لدابا صافي تخربوا العائلات. اكثريتهم اللي كيجيو كنلقى مشكل نفسي، عقد نفسية، سحرات ليا، سحر ليا، سحرت له، سحرت له، والعافية شاعله، العافية شاعله فيكم. تكالمي وصح، انت مخاصم مع مرتك، انت خلي مصيبتك انت ومرتك، علاش كتعاودها لامك واختك واخوك وصاحبك وصاحبك؟ راه كان بكري كان الراجل كيهرس المراة وجهها، ولا المراة كتنتف الراجل، وتيجمعوا ويطويو وكيسكتوا وكيستروا زلتهم. نتوما وليتو كتفضحوا، نتوما وليتو فضيح، عندكم الروينه، عندكم الكحله. جاية عندي 160 واحد، خرجت منها يلا 20 و140 كلها مشات بحالها. مشكل نفسي، عقد نفسية، مجرتلين مرونين. علاش مالكم؟ ما نحرمكمش انتوما من هاد النصائح. سمعوا مزيان اش كنقول لكم. الاخطاء درتوها بيديكم. كنتي فرحانة مع راجلك، الله يوفقكم للخير، سكتوا. كنتي مخاصمة مع راجلك، الله يصلح لكم الاحوال ديالكم وترجعوا بخير. ستري راسك، علاش كتعاودي لخالتك؟ خالتك عندها همها، علاش كتعاوديها لامك؟ امك غارقة مع ولد اخر ومع بنت اخرى ومع تريكه اخرى، والام ولات عديعه، ولات عاد تجمع من هوك وتجمع، ولات هي الرومبا كيدوروا بها كاملين، تجمع هذا وتخلطوا مع هذا وتدخل هذا في هذا وتدخل او يتخلطوا ليها ويترونوا او كتزعطروا كتوليو مرونين، وفي الاخر تجيو عندي انا السلام عليكم بغيت نطيح. كي غنطيحك انا؟ كي غندير نطيحك؟ انا الوحيد اللي كنصارحكم في هذا الزمر كامل اللي كتشوفوا. كي غندير نطيحك؟ كي غيدير هذا يطيحك؟ راه غيدير لك على الفلوس، راه غيدير لك على الفلوس. اميمتي راه كطيري وتنزلي وجايبه بناتك جوجات. ملي كنجي نشوف كنلقى البنت مرونة، حكات الام هزات عاودات البنت الاخرى، البنت الاخرى عاودات الراجل، راجل عاود، او كتولي عندكم خاي راجل عاودت المراة ومرته عاودت، او كتولي روينه عندكم خيلوطه. الام سبب المصايب. شدات ام، تصوروا حالات جاو عندي، الام شدات المشكل، شدات بنتها فرحانة قالت لها امي رانا الحمد لله مع راجلي ولله الحمد بخير امي، وراه شرا لي مضمه وشرا لي مثلا شرا لي سلسلة وشرا لي كذا وبخير. هزات هي ال audio صيفطاتو لختها بالفرحه، هاكي اختك شو راه الحمد لله. الخت جات لراجلها قالت لي ها انت شوف الحياة، اختي عندها الزهر عليا انا، الله يغبر لك الشقف. واش زهرك بحال زهر اختك؟ ولكن شكون اللي دارت هادشي؟ دارتو هذيك الميمه الحنينه اللي بغات زعما تفرح معاك، صيفطات ال audio لاختك، اختك صيفطات ال audio للراجل ولات كتعاقب فيه، هاتي درتي المشاكل، هاتي رونتيها، هاتي فرقتي العائلات. ونمشيو حنا نوحلو في الشيطان، واجا الشيطان راه انت اللي درتي ليا الجن. دخل عندي اليوم حاله من الحالات، واحد المراة راه حاضرين لها تبارك الله الاخوات والامهات اللي جاو دابا، كيجيو عندي الاخوات والامهات بالزيف حيت قاديتهم. ممنوع تجي شي وحده دايرة هي داك الماكياج بحال هكا وجاية صابغه الضفران وجاية بغيت نطيح، طيحي الزمر، سيري طيحي عند شي واحد اخر. انا يجيو عندي الامهات والاخوات اللي محتارمين، اللي محتارمين، اللي بصح مراد. انا معاكم سالينا الهضرة، لا ما عنديش خل التفاح. فهنا فين كاين مربط الفرس، هنا فين كاين مربط الفرس، كتولي الفتنة نايضه بسبب الواتساب. الا كنتو واعرين، اللي بغا كيعيط لك الو كي داير خويا لاباس، هنا نعرفك انت تبغيه، وهنا نعرفك كتبغي اختك وتبغي خوك. عيطوا في التليفونات. لاش داك الواتساب؟ لاش داك الواتساب؟ اش طفرتوه منه؟ اش ربحتو منه؟ من نهار دخل الواتساب تشتوا العائلات. كان بكرينا مضاربة تنوض ما بين الراجل والمراة، كيضربوا الطم، وتجي عندها امها تقول لها كي دايرة بنيتي مع الراجل؟ لا امي الحمد لله، امي هذه كانت فاطنه وحاده وكانت عبوش ورقية، كانوا ساكتين. دابا ولاو دوك الاسماء تقول لها ماما عرفتي عذبني يا ماما، عذبني ماما، كرا مكرفسه اكثر منك، ماما كرا هزها هم خوك الاخر واختك الاخرى، وامك حتى هي دخلت في وسط العجينة وتعجنت ليكم. راه اقسم بالله هذه هي المصائب الكحله اللي شتات الديور، ومازال غتشتوا الا ما تصنتوش النصائح ديالي. عمرو ما جاب لكم شي واحد هاد المواضيع، وراه هاد المواضيع هما سبب هاد الامراض. ومن ايامات، من هادشي تبنى في ايامات 2019 من كورونا لهنا تبنى هادشي هذا، حيت بنادم كان مرتاح، كان كيجري، كان كيدخل الفلوس، كان دخلتوا لواحد الزمت، زمتوا واحد العامين تما تردختوا، تبانوا شي عيوب ما بين، بانوا عيوب، كانوا مدرقين. كان راجل كيمشي يبقى في قهوة، لما زمتوكم دخلتوا بانوا العيوب، بانوا العيوب. هنا فين بحال الخميره خمرت فاضت، ماشي بحالي انا ديما مع المراة. 2019 عام زدنا تغلغلنا، حيت حنا مغلغلين في الاصل. نقول لكم الواقع، ديما انا مع مراتي، نسالي خدمتي انا في داري، نجي لداري نتغلغل انا ويا، ما عندناش المشكل. تكون الله يجعلهم ما يسدوا علينا حتى عامين، اقسم بالله لك انا راجل وانتم رجاله. راه فين كاين المشكل، راه فين كاين المشكل. انا جاتني 2019 سد على بنادم عادي، حيت انا اصلا ساد عليا خدمتي في داري، كنجي تكون كاع خدمتك في بلاصة اخرى، نخدم ونجي لداري. ما عندكش فين تثيق، لا صاحب ولا ما كاينش صاحب، ما كاين حتى شي، ما كاينش على من تسلم. الصاحب يبقى بيني وبينه الاحتياط، يجي عندي ياكل ويشرب، الله يسخر الله يسخر، يبقى محتارمني ويبقى محتارم. كتدخلوا الصحاب لمشاكلكم كترون، كتدخلوا الامهات لمشاكلكم كتغرقوا، كلشي كيغرق. كتسعبوا روسكم، كتواصلوا مع بعضياتكم، كتسعبوا روسكم، راه كتحانوا، راه الخوت ما بقاوش محانين مع بعضياتهم. راه الخت الا شافت ختها عايشه سعيدة كدير هك، كتقرص. ما عرفت مال زهري انا، غادي دير حتى تقول تفو على زهر عدي كيدير، حاشا تفو على زهر عدي كيدير. شوف اختي تمشي تلوك الراجل، واش تي راجلك بحال راجلها؟ وتي راه راجلك شكل وراجلها هي شكل. هي راجلها مزيان معاه كيبغيها، وتي صقعه جيتي في راجل مغباص كي غيديروا لك؟ جيتي في راجل معاك، صبري ولا طلقي، جوج كلمات. ويجي يقول لك شي واحد ابغض الحلال عند الله الطلاق، وتبقى هي تاكل في العصا ولا شنو؟ ويبقى هو ياكل في العصا، تفرق الزمر وتهنى كاع في دماغك. انت ما كاش طلعك من هذا الجواج الا ما كانش حب بيناتكم. اما الا كان حب صبروا لبعضياتكم، ما تقدروش تفارقوا الا كان حب. لهذا اخواني الكرام، امراض العصر، انا كنتعصب شوية، كنتعصب كنضحك، ما عنديش مشكل. امراض العصر من 2019 سمعوها مزيان، من 2019 كلشي تخربق. عقوبيه شو واحد الموسخ، واحد المجرتل قال لك في البحر بالشورت. سير الله يقل حياك، دزتي على وجه دوك الدراري، مبغاش نكرفسك في ال commentaire. سميتك موسيني ابو فدوى كريم، كنت غنحطك، انا حطيتك قدامي، غنخليك على وجه دوك الوليدات، ولكن تعاود شي هضره فينك مول طن، مالك اصاحبي مالك، دير على وجه دوك ولدك. دابا دعوه الله، انت كتبتي دابا هاد ال commentaire محب مون عايشه عقوبي، كاش عقوبيه؟ الفلوس موجودة، الخير موجود، مالك موسخ في عقلك؟ مالكم معاك كنوصل لكم لشي حاجة وكتقرصوا؟ مالك؟ انا احترمتك على وجه وليداتك هذوك الجوج اللي مصور معاهم في ال profil، انا عارشتك، راه انا اللي عاقت بك ماشي انت اللي تعيق بيا. انت مالك مجرتل في دماغك، مالك موسخ؟ تكون حدايا مرمقه معاك، واش ضريتك بشي حاجة؟ عاقوبك كيش بان لك عاقوبي؟ بخير وعلى خير الحمد لله، ناشط مع وليداتي ومع مرتي وبخير. كاين شي مشكل؟ انا راه عايق، انت راك مقلوب. احبك في الله، احبك الذي احببت. انا دوزتها لك على وجهي وما بلوكيتكش. حشمها صاحبي، تخيل معايا في الدار تقدر تقول هكا، انا مضيفك في داري، راك كتهضر معايا في داري وراه انا في دارك، تقدر تقول هكا قدامي؟ والله لا قدرتي، نحلف لك بالله ما تقدر، نقزوك. لهذا الاخوان الكرام الثبات، فالله عز وجل رقيب على كل كلمة صغيرة او كبيرة تكتب في ال commentaire، تكتب عند الله. الصحيفة ديالك لما كتجمع تعرض باش تسجل، كتسجل لك يا اما خير يا اما شر. شوف انت باش ختمتي النهار ديالك، شوف انت باش ختمتي النهار ديالك. سمعوا الاخوان ملي وصلنا هذا العدد تبارك الله، اياكم والفاسوخ، اياكم وتحلوا رجليكم. كتحلوا رجليكم بحال شي، تخيلوا معايا الامهات الله يرحم باكم كاع اللي كدير الفاسوخ بحال شي بقرة حال رجليها، عرفت كي دايرة، طالع مع الفاسوخ. مالك داير ليا السحور، ما كنعرفش راسي مالي من شحال هذا، شي 3 سنين وانا ماشي هي هذيك، كنحس بالصهده ونحس بالخنقه تتعاود شي تعاويد بحال رجلك زعما الفاسوق يحل لك هادشي. ما عرفتش الراجل ولا يصد القبلة وانا نصد الاشياء الاخرى، وخويتي ما عرفتش هادشي مناش. وخوذي اخويتي واحد البخور واعر وغيخليك ان شاء الله. وحده هي مطنقه كتشد حتى هي البخور، سمعتوها عند واحد مكيحل عوينات يقول لها خدي البخور يولي الراجل يموت عليك الزمر. كتشد حتى هي داكشي وتحل المجمر، وداك المجمر كنت طيبتي عليها طاجين وتشعل حتى هي الفاخر على سعدة وعده وتحطو ودير فاخر تشي وتحل رجيلات. تسنى. لا لا الحمد لله تفك المشكل. الدخان غيفك لك المشكل، وهذيك المقلوبة الدخان غيفك لك المشكل. والله الا راك مطنقه، راه كيدخل لك الشيطان، كيطلع معاك الشيطان كيدخل، اقسم برب الكعبة ما حد افكارك موسخه تيدخل لك الشيطان او كيتغلغل. كيكون شيطان كديري الفاسوخ كيدخل ولده، كتزيدي بخور اخر كتدخل بنته، كتولي عائلة عندك ديال الشياطين، كتولي بركة والدوري. قرا عليا الله يرحم الوالدين، كنحس بواحد الحال وهنا ونحس بعظامي يا ناري، البخل البخل البخل، ما كنقدرش نوض. تتنوضي على الواتساب، ما تنوضي حتى شي حاجة اخرى. الواتساب طيري فيه، تفرجي في المشاكل. اي قرا عليك هذا، يدوزي عند الاخر ثاني، هذا ما قدا والو. فين كاين واحد اخوتي، واحد اخر، واحد الراقي ما شاء الله عليه، عرفتي تبارك الله كيدير بالنور. واش تي باغا تعالجو ولا كتقولي ليها كيدير بالنور؟ الاخرى حتى هي كتقلب كتمشي عندو حتى هي، ها ها ها، دوزي عند الاخر حتى هو. شحال؟ 1000 درهم، دير عطية هاك 1000 درهم، ها ها ها، فين ما دزتي تهرمطي. دوزي عند الاخر ثاني تا كتساليهم كاملين. ها تراجعي لذاك الراجل نيت، هو نيت تراجعي ليه، ها تراجعي ثاني تقابلي معاه. ناري ما بقيتش كنحملك، ما عرفت علاش، حيك مرتي شياطين، حيك مقلوبة. كون ريحتي في دارك وتبتي وضربتي دوك الفلوس كليتيهم، وتوصل العيد دابا تولي تبقى اللي في عينيك. تي ديما في ازمة، علاش؟ حيك مكلخه، غادي تخسري فلوسك على من؟ على بوراس، تي ناقص منه. مالك على حلايقي تتصنت؟ كنزمتكم والله تا باباكم كنزمتكم. ها حلايقي، ها واحد سميتو تا هو سمير حساوي، عطيتك والله وليدي. اش المجمر غيفك المشكل؟ نخلي رب السماوات والارض نمشي انا المجمر او تحلي رجلك. او لا رجاله داود تا هو الراجل قال لك السلام عليكم. وعليكم السلام. او شعت شي واحد، خويا الله يرحم لك الوالدين، ما عرفتو تقاف، ما عرفتو ديار، ما عرفتو من امتى، من 2019 وانا مدقدق مزالي ما كنعرفش، او تعكسات لي الخدمة وتعكسات لي هذه وانا واقف دابا. 1000 درهم وانا عطيك 1000 درهم، سير دير راس المال وغتحرك. واش انت مقلوب ولا ما تسير هذيك راس المال مشيتي عطيتيه ليهم، وما خليت فوقها، ما خليت طلبها، ما خليت روقات، ما خليت حتى واحد. واش بقى لك؟ بقى لك سير تشرب كريزين. او تا هو غادي كيحب، عطا واحد البخور دالي 1000 درهم، مشات حال تا هو رجليه تيتسنى في داك البخور غيفك ليه المشكل. المشاريع وقفوا، حلاقي بزاف عليك. اعطيه عطية ودي عزيز، تعطيش منظر ليا بنادم، عطية عطية، راه ما كيحشمش. حلاقي زعما حلاقي ما راجل، شو حلاقي راجل عليك، نتوما عطيوه. تا كاع اللي طلع عرفوه راه من هذوك اللي كيبيعوا البخور. تا هو يحل رجليه، تا هو ولا بحال هذوك العيال اللي كيدوروا في عند الاخرين، وحل تا هو رجليه وتسنى. اش كتشم؟ كتشم زعما غتطلع لك دماغك، غتحل لك المشاكل. شميتي تعيتي والو، تتكملوها كتجملوها، كيمشي لك عند مولات اللدون، ويحل تا هو رجليه واقف داير واحد الفوقية راسو قطنق، كتشد ديال اللدون كطيبو كدير ليه في السطال، كيتسنى تسنى راه غادي تبيض. والله انت غادي تبيض، انت مريض ولا مالك اصاحبي؟ انت فيق راك راجل، انت راك ولد الرجالة ماشي ولد الكوانب. وحال تا هو رجليه، وتشد ديك المراة تا هي مسخرة ريحه طوابك هذيك نقات حتى حالتها، وتهز ليه اللدون وتقول يا خويا يا وليدي، حتى شوف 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 وليدي، دايرين لك في قفل، دايرين لك في الزمر، اللدون غيبين لك القفل. واش انت تيتسنى دايرين ليا في قفل؟ شكون اللي داير؟ بلاتي نعاود لك وليدي اللدون شحال؟ 500 درهم. دايرين لك وليدي المراة القصيرة، اي مرتي بنت الحرام، ها هي نوضت الفتنة، ها هو ما يمشي direct لمرتو. قولي لي كديري شي حاجة، كتخربقي شي حاجة، شو الشيطان شي حاجة كديريها ماشي هي هذيك؟ لا والله حبيبي ما كندير انا الدار، ما كنخرج، اي الدار ما كتخرجيش، اي لا لا ما يمكنش شي حاجة. انا طولانطي كنفيق، تاش من طولانطي راك احمار، تينا طولانطي، تا اللي حليتي رجلك على اللدون تا طولانطي، تا والله تا خاصك البرد عبيله. تا انا راجل بحالك، انا نحل رجلي تقاولوني شي وحده دير ليا اللدون ولا شي واحد يدير ليا التوسيخه، تا التوسيخه كنت فيها الخير كاع ما تلاح في العافية، واللدون كون فيه الخير كاع ما يتلاح. لا والله الا كنبقى نجدر عليكم، ما سمحوا لي اصحاب اللدون وصحاب التفاخره، والله اخوتي لا سمحوا لي، والغالب الله. فمي كياكل، راه هذا هو العلاج. ها تا هو رجلو يتسنى غيتحل ليا التقاف. عرفتي يا ودي الشريفيه، ملي كنخرج للزنقه كنكون راجل، ندخل للدار وما نبقاش راجل. واش عليك بالله زعما غترجعك هذيك المراة راجل؟ وفين مشاو الرجال؟ يا ميمتي، فينا هو عهد با وعهد جدي؟ بقيت يمكن انا راجل وسط هاد الناس. هادشي اللي كيبان لي انا والله، بقيت يمكن كندور في هاد السوشيال ميديا انا اللي راجل، الشيء الاخر كلشي باغي اللي يقضي فيكم حوايجو. والمهم دوزو بخير. كيبقى فيا الحال والله، حتى كيبقى فيا الحال بالله، كيبقى قلبي يحكني. واحد ضارب paquet الكارو يقول لي في النهار عام كامل هو يكمي وبارك يضرب الحساب، عرفتي لو وصل العيد ما عرفت شحال غنشريو. ودي اسكت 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 صافي. والله الا عرفتي الا ما كميتش والله الا كنتعصب. والكامبو وانت راك ضربتي paquet، ضربتي 30 درهم في النهار، هذه القليلة ضربها في الشهر جابت 900 درهم. زيدهم بركة بركة عليهم، صافي صافي، الله يسامح الله يسامح. المهم اخوتي هادشي اللي كاين قلتو لكم، هذا هو الحصاد اللي حصدت اليوم وريتو لكم. الله يوفقكم للخير، وسمحوا لي بزاف والله الا سمحوا لي بالله، والله الا ما باغي لكم الا الخير. كتكمي paquet الكار وحيدها لوجه الله تعالى، غتجمع زبالة ديال الفلوس. الله يرحم الوالدين، والله الا سمحوا لي وحق الله. انا ماشي تنقول هكا، عارف الدنيا باش ملعوبه وعارف شنو كاين شي حوايج كنقولهم لكم. تصوروا دابا شنو وقع للناس، دابا الناس اللي كيجيو عندي شنو ولا واقع لهم. شوف سبحان الله بالقدرة الالهية ان الناس كتجي ولات كتسكت لهم الطوموبيلات في الطريق، قسما بالله الا كيسكتوا لهم الطوموبيلات في الطريق. ماشي حكمه عندي انا، والحكمة عند الله عز وجل. الناس ولات كتزير مع الدورة ديال l'autoroute، تخرج منها كتزير، كاين اللي كيبدا يغوت باقي ما وصلش عندي. البركة كتوصل بكري. علاش؟ هادشي وصلت ليه بالصدق، بالصدق وبالقصوحيه وبالرجوله وبكل شيء، كل شيء. حيدت هذاك الشيء، ما بقاوش كيجيو عندي دوك هز شطيطك واجي، لا، يجيو الناس اللي مرض بصح يستحقوا العلاج، انا معاهم والله. اما تبدا جاية ولا علاش كتجي، علاش كتخسري فلوسك؟ سيري فلوسك اولى بهم نتوما. واحد كيكمي جاو عندي اليوم، رجعت 5 كيكميو، 5 راه حاضرين ليا الناس، 5 رجعوا الفيديوهات اللي قبل من هذا، 5 كيكميو. رجع في حالك، حيد الكارو، اجي دير الخير في راسك ومرحبا بك. انا خوك نتقاتل معاك وماشي نضيعوا الوقت. واش انت عامر كارو ونجي انا وباز لعيالاتكم هذوك اللي كيكميو، والله الا باز لعيالاتكم. كون انا مرا ما نستحملش. واو دابا المشكل مول التدخين كتقرب ليه شو الملائكة باز لا تاهي، ونكذب عليكم باز، ماشي هادشي شير ولا حشومه على كل باز. او تا راه تيكون تشم راسك، تا فيك واحد الريحة في فمك اصاحبي، ويجي يقول لك عندي واحد هنا واحد قنطاو عندك، حتى حيد الكارو عاد نشوفوا واش عندك. حيد الكارو، حيد الكيف، حيد الحشيش، حيد الكاله، حيد، عاد اجي عندي انا نوقف معاك نعاونك في سبيل الله. ما باقي كدير هاد المصائب الكحله صاحبي وتجي واحد غيدير لك فلوسك، والله تيدير لك فلوسك، حلفت لك بالله تيديو لكم فلوسكم. اكثر الناس كيستغلوكم، ما كيعطيوكمش نصائح، ما كيفهموكمش شنو واقع. شفتهم ترى السيد قال لك شفتهم، انت كتقول لي ما سمعتيش الصوت. سبحان الله. انا هكا باغي ندي داكشي اللي قسم لي الله عز وجل. ما شاء الله عليك، اسم على مسمى. الله يحفظك اخويا رشيد، محبة لله. تا انا راه كنبادل لكم نفس الحب ونفس الشعور، انا ما كنشوفكمش ولكني ربي اللي بيناتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخي الكريم، بغيت التوصل معاك الى كان ممكن مساعدتي، ولكن جزاك الله خير. شوف راه ما كنساعدش الناس باش نقولها لكم، راه ما كنفرقش فلوس ولا الحواله ولا لا، لان دابا كي يتصل بينا اكثريتهم مساعدة، الا اللي غادي نساعدو او اللي غادي يكتب لي الله عز وجل وصلاتهم الامانة ديالو. لا ما يتصل شي واحد، داكشي اللي قديت عليه راه درتو، وراه اي حاجة كنشاركها معاكم. حيت الا جيت هاد الباب هذا اللي جيت نفتحو راه ما يتسدش، وانا راه ما كنتوصل بمال من عند المحسنين. داكشي اللي قسم الله ديال وليداتي راه هو اللي بحال خدا داك السيد، بحال اللي خدا هذيك البنت وخوها وهذيك المراة، بحال اللي خدا هذاك الشيء على قد الاستطاعة ديالي. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ما تكلفش عليا وما تفرضش عليا وما تقولش لي شي حاجة نديرها انا ما نقدش عليها، وما تنقولش شي حاجة اللي ما نقدش عليها. اللي قادر عليها، اللي قسم ليه الله شي حاجة راه غتوصلو باذن الله. اما باش نقول لك انا كاين واحد المبلغ اللي غادي نجمع في الفيسبوك، راني كنتقاتل، بارطاجيو معايا. وصلت دابا 3000 درهم في هذا الشهر هذا، غدوز ان شاء الله الرحمن الرحيم تشرى خريفات، غادي نزيد عليها شي بركة اخرى ثاني تشرى خريفات. شوف لمن مكتابه ماشي لهنا، الله اعلم، راه كاينين الناس حدايا هنايا، راه كاينين الناس في البير جديد، راه كاينين. شوف مع من غنتصادف بالصدفة، ماشي بتجي عندي، باش نكون صريح معاكم. ماشي تجي تقول لي زين الدين هذيك الهضرة ديال الفيسبوك، انا راه ما كيعطينيش شي واحد، ما كيصدق عليا شي واحد، ما كيعطوني محسنين، ما كنقبل مساعدة من عند شي واحد. انا بريء من شي واحد يصيفط لي شي ريال يقول لي اعطيه لشي واحد، انا بريء منه، انا بريء منه. باش نقولها لكم، واحد راه مكلفني بواحد الامانة راه حاس بها ثقيلة على كتافي، عطاني واحد 1000 درهم، client صديق ديالي جا من خارج المغرب، ولا ما عرفت السيد والله ما عقلت، قال لي هاد الامانة هادي غتوصلها الا مشيتي طلعتي عند داك الراجل ديال الجبل.